بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نلتقي مرة جديدة لنتابع الدورة التكوينية في برنامج أوتوكاد DAO Dessin Assisté par Ordinateur. لغاية اليوم شفنا أولا، ثانيا، ثالثا، رابعا، خامسا. الحصة الماضية شفنا باغ دوتي انوتاسيون. دونك في هاد الحصة ان شاء الله غادي نشوفو باغ دوتي دو كالك. دونك غنشوفو لي ستيل دو كالك، كيفاش نكريو واحد لو ستيل دو كالك بروبر اللي ديالنا حنا، نشوفو ليتيليزاسيون ديال هاد لي ستيل دو كالك. دونك على بركة الله نتوجهو لبرنامج اوتوكاد. دونك اول حاجة نديرو واحد ليكزيرسيس باش نابليكيو عليه هاد لي كالك هادو. مثلا ناخدو واحد لابريد ديامتر 1400، نديكاليو à l'intérieur par exemple 50، نديكاليو ب 100. فوالا نديكالي ب 50 باش ناخدو لاكس ديال لو بيرساج. باغ اكزومبل ناخدو واحد لو سيركل هنا ديال لو بيرساج ديامتر 14 صغير. دونك نديرو باغ اكزومبل 18، دونك هادي نديو هاد لو ساكن، نمشيو نديرو ليها كوموند ديال الريزو اللي شفنا، ريزو بولير. دونك سيليكسيونيو هاد لوبجي، داكوغ، بيان، نعطوه باغ اكزومبل لا كونتيتي 36 دونك هذا سي ان اكزومبل ديال الانبريد، هذا غير ان اكزومبل، داكوغ. دونك هنا نمشيو نطبقو لي ستيل دو كالك اللي قلنا غنخدمو عليهم. دونك باش كنكريي واحد لو ستيل دو كالك خاص بيا انا، كنجي هنا بروبريتي دي كالك، اما كنكليكي هنا كتخرج لي هاد لا فونيتر هادي، اولا كنجي هنا الفورما كالك حتى هي خدامه. دونك هنا باش كنبدا نكريي لي ستيل دو كالك، صافي دير نكريي لي تري ديال لي زاكس، لي زاشور، لي تري كاشي، الا كانت عندي شي فونيتر. دونك كاع هاد لي ستيل هادو كنكرييهم هنا. دونك هنا كنمشي كندير نوفو ستيل دو كالك، كنجي مثلا اولا غنعطيه اول حاجه غنعطيه اكس، داكوغ. نجي هنا لو كولور باغ اكزومبل غنعطيه، كنختار الكولور اللي بغيتي. مثلا انا غنعطيه هنا صفر، ندير اوكي. نمشي هنا تيب ديال لو تري، كنعرفو حنا بلي لي زاكس عندهم واحد لو تري ديسكونتيني وميكس، يعني متقطع ومتنوع، فيه شريطه صغيره، شريطه طويله. دونك غنمشي هنا ما لقيتوش، غنمشي ندير شارجي وغنمشي نقلب عليه هنا، غنمشي نقلب عليه اكس. دونك ها هو اكس، كاينين بزاف ديال لي تيب، حنا ناخدو الاول اكس، اوكي. نجي هنا نسيليكسيوني اكس، اوكي. دونك انا كرييت لو ستيل دو كالك الاول ديالي. نمشي نكريي واحد لو ستيل الثاني، مثلا كاشي، لي تخي لي كاشي باغ اكزومبل. هنا غنعطيهم لو فير، اوكي. هنا في لو ستيل دو تكست لو تيب ديال لي لين غنمشي نعطيهم كاشي، ما غاديش نلقاه هنا في الاول، غنمشي ندير شارجي ونقلب على كاشي. دونك كاشي غيكون هو، ها هو كاشي. دونك كاشي هو ديسكونتيني، سي ان تري ديسكونتيني ماشي ميكس. ديسكونتيني فيه شريطات مقادين. كندير اوكي، كنجي هنا كنسيليكسيوني كاشي، كندير ليه اوكي، داكوغ. نكريو هنا، نقدر نكريو الى ما لا نهايه على حسب لي ستيل ديال لي ستيل دو كالك اللي كيبقاو عندي انا. هذا لي ستيل دو كالك بليتو اللي غادي نخدم بهم في الديسان، داكوغ.
حتى من بعد غنوريكم باش هاد لي ستيل دو كالك وهادوك لي ستيل دو كود اللي شفنا دو غادي نكريوهم اون فوا بور تو، غنكريوهم مره واحده وغيبقاو عندنا كوم ديسان دو كابان كوم واحد ديسان. بقاو فيما نبغيو نخدمو ندخلو لداك الديسان غنلقاو هاد لي ستيل دو كالك باقيين وغنلقاو لي ستيل دو كود باقيين. دونك ماشي اشاك فوا خصني نبقى نعاود بارامتراج من الاول. دونك هنا غنمشي نزيد واحد لو ستيل دو كالك تخوازيام غادي نسميوه فونيتر باغ اكزومبل. هنا غادي نعطيه شي لون سبيسيال باغ اكزومبل نعطيه هاد الكولور هذا وهنا نخليه كونتيني. اوكي هاد فونيتر حتى من بعد نقول لكم في غادي تستعملوها. داكوغ دونك هنا نقدر كيما قلت لكم نبقى نكري شحال ما بغيت ديال لي ستيل دو كالك. داكوغ دونك هنا ما عنديش مشكل. دونك سيبريمي هادو فوالا. دونك هنا الا بغيت نديرو الابليكاسيون ديالهم هذا باش نشوفو في كيخدموا ليا هادو. دونك نفيرميو هذا نورمالمون خصهم يوليو عندي هنا. داكوغ ها هو اكس ها هو كاشي ها هو فونيتر. باغ اكزومبل بغيت نعطيه بويسكو هادي ستين سيركل دونك هذا بغيت نعطيه ان اكس حيت هو هذا السونتر ديال لاكس ديال السيميتري ديال هاد لابريد هادي. دونك غنسيليكسيوني غنمشي هنا نعطيه اكس. داكوغ دونك ملي غنعطيه اكس راه ديجا تبدل ليا لو ستيل ديال لو تري. الا بغيت نبدل لي بارامتر ليشيل ديال هاد لو تري هذا غنسيليكسيوني وندير بروبريتي كيما شفنا ونجي هنا ونعطيه ايشيل باغ اكزومبل نعطيه 2. دونك ها هو تزاد كبر باغ اكزومبل 10 غيكبر بزاف. داكوغ باغ اكزومبل 0.2 غادي يصغر بزاف عاوتاني. دونك هنا نخليه باغ اكزومبل 2 بان ليا مزيان. داكوغ نفس الشيء هنا غادي نعاودوه هذا في الجهه الاخرى. دونك كوبيي لا سيليكسيون هذا نديرو ليه روتاسيون F8 هنا دونك نديبلاسيو هذا باش نعطيوه السونتر نعطيو لاكس دو سيميتري الثاني ديال لابريد باش كنبينو ان لابريد ديال سيميتري في هذا لو سونس وسيميتري في هذا لو سونس هذا. داكوغ هنا نزيد واحد لو ستيل دو كالك ديال لي زاشيور اشيور باغ اكزومبل اشيور 1 هنا نعطيوهم بلو. داكوغ هنا نخليوها كونتيني. دونك هنا باغ اكزومبل هاد لي بيرساج هادو بغيت نكولوريهم. دونك غادي نمشي ندير لا كوموند اشيور نسيليكسيوني لوبجي نعطيه هنا سوليد. داكوغ نعطيه هنا اونطري. منين نجي نعطيه هذا نسيليكسيوني هذا ونجي نعطيه اشيور. دونك هادو كامل غيوليو عندي بهاد لو ستيل ديال لاشيور. هذا اللي بغيتو الا بغيت نخدم به غنمشي ندير ليه كوبي لا سيليكسيون ناخدو من هنا باغ اكزومبل ونبقى نحطو هنا. سينون شي ميثود لي بلي فاسيل غندير اشيور هادي. دونك نسيليكسيوني كاع هاد لي بوين اللي عندي هنا كاع هاد البلايص اللي بغيت ندير فيهم. اتونسيون خصني نعطيه غير سيركل وحده هذا متشتينيش هنا. مخصنيش نزومي بزاف باش ما
دونك هادي سي اون ابليكاسيون حتى ديال لي زاشيو. كونترول زد الا بغيت نرجع كونترول زد. باغ اكزومبل الا زوميت هنا عطاني لي زاشيو في شي بلاصه اللي ما بغيتش انا، كندير كونترول زد باش كنرجع. دونك انا غندير اونطري داكوغ، غنمشي نسيليكسيوني هاد بيرساج هادي، غنقول ليه اشيو. دونك هنا ولاو كلهم سون دي زاشيو. دونك هادي سي اون بريد ابليكينا فيها هاد لي ستيل دو كالك. هنا عندي هاد لا لامب الاولى اكتيفي ديزاكتيفي ان كالك. باغ اكزومبل بغيت نديزاكتيفي هاد لو كالك هذا ما يبقاش يبان. دونك الا كان عندي شي ديسان في كنستعملو هادي بزاف، الا كان عندي شي ديسان كيكون ترو شارجي وبغيت ديكالك بغيتهم يبقاو داكوغ، ولكن غير بغيت نديزاكتيفيهم ما يبقاوش يبانوا ليا، ماشي نسوبريميهم. دونك بغيتهم يبقاو غير ما يبقاوش يبانوا ليا. دونك شنو غادي ندير هنا؟ نمشي نطفي البوله ديال اللي كاينه هنا في لوكال داكوغ. دونك ها هما مشاو، شوف الا شعلتها هما غادي يرجعوا داكوغ. نطفيها كيمشيو، نشعلها كيرجعوا. نفس الشيء لي زاشيو، نطفيها غيمشيو، نشعلها غيرجعوا داكوغ. هنا style de calque gérer ou libérer dans toutes les fenêtres. دونك هادي تتشوفوها مكنخدمش بها انا بزاف. هادي ديال فيغويي. دونك الا فيغوييتو راه ما كنقدرش نبقى نخدم فيه. دونك ها هو هنا ما نقدر لا نسي دونك ها هو داكوغ نسدوه. دونك راه تبدل ولا بحال نقص ديك الكولور ديالو. دونك هذا ما نقدر لا نسيبريمي فيه لا نموديفي فيه لا والو. دونك هذا بحال كنبلوكيه بلوكيتو. نفس الشيء نجربو ديال لي زاشيو. دونك ها هو بلوكيتو. دونك حتى لي زاشيو ما نقدر لا ندير فيهم حتى حاجه. دونك هذه هي ليتيزاسيون ديال لي كالك. كما قلت لكم 60 كوموند اللي مهمه داكوغ، ضروري يكون عندنا لي كالك. وراه كاينين دي بلون اللي كتلقى فيهم حتى 40 ستيل دو كالك، 50 60 على حساب ليتيليزاسيون ديالهم. سيرتو لي بلون ديال لي زاركتيكت كيكون عندهم بزاف ديال لي ديتاي. دونك كل حاجه كيعطيوها لي ستيل دو كالك بروبر ديالها. دونك انا نمشي ندير واحد لو ستيل دو كود ديالنا فورما ستيل دو كود، غير باش نوريكم كيفاش نبقى عندي واحد ستيل خاص بيا اشاك فوا نبقى نمشي نخدم به. دونك هنا غندير رابيدمون باش ما نضيعش الوقت. دونك هنا غندير اوكي ديفينير كورامون فيرم داكوغ. دونك هنا نمشي ندير باغ اكزومبل لا كوطاسيون ديالي من هنا لهنا جات صغيرة. موديفي دونك هنا نديرو اجوستي شير نديرو 750 اوكي. بليز او موان حاجات كبيرة شوية نزيدو نصغروها. لي فورما ستيل دو كات نوفو كومونسي با داكوغ. نخليو هاديك ونديرو هنا درنا 50 نديرو هنا 25 30 كونتيني. نجيو هنا نديرو اجوستي نديرو هنا 30 داكوغ اوكي ديفينير كورامون فيرم. دونك هنا نمشيو نعطيوها donc on a un terrain 30, ça marche. Donc elle est plus ou moins à l'arrivée. Application des lignes de repère اللي شفنا حتى هما.
الا بقى لي بحال هكا اوريزونتال فيرتيكال غنمشي نديزاكتيفي لورتو كي ديزاكتيفي باش كيديزاكتيفي بالاف 8 داكوغ. دونك انا ندير درنا 24 ترو كنقلب هنا على بورسونتاج باش نوريكم علاش كتنفع هاد بورسونتاج سي. دونك هي الديامتر داكوغ. دونك بورسونتاج سي هي الديامتر درنا سي جو مي رابيل دونك درنا 22 جو بونس. دونك هاد لو تيكست صغير كيما قلنا غادي نمشي هنا نكبر في لا هوتور ديالو. اوكي دونك نسيليكسيونيو هاد لو تيكست نجيو هنا نعطوه 10 داكوغ. باغ اكزومبل هذا نورمالمون خاص يكون قد لا هوتور ديال لو تيكست قد ديال لا كوتاسيون قد لا هوتور ديال لو تيكست داكوغ. دونك هنا خصنا نزيدو نكبرو هذا نديرو 30. شوف 30 شحال تعطينا كونترول زد باش نرجع. دونك نسيليكسيونيو هذا نديرو كونترول ا نمشيو هنا نعطوه 30 باغ اكزومبل 30 اونطري اون باقي صغير 50 بانت ليا فوالا تقريبا 50 على ريغور. ليشيل حتى هو لي فليش هما بان ليا صغير لا فليش دونك نبدلوها نشوف واش كاينه لا فليش هنا. انوتي تكست دونك لا فليش الا ما بانش لي هنا غادي نمشي ندير بروبريتي ونجي هنايا جينيرال لين دو روبير داكوغ. لا فليش ها هي فيرمي لا طاي ديالها ندير مثلا 20 دونك ها هي كتكبر 30 داكوغ. دونك ها هي لا فليش كبرات بدل حتى لو كولور الا بغيت بونطون حتى لو كولور نقدر نبدلو. couleur يكون lisible مثلا لو فير هكا. دونك فوالا هذا سي ان اكزومبل. نجربو هذا شويه باش يبقى لينا فوالا. دونك هذه هي لوتيزاسيون ديال لي لين دو روبير. دونك هنا شفنا لي كالك وحتى لي كوتاسيون داكوغ. دونك جيسبيغ يكون كلير. بالنسبه لهاد لي ستيل هادو دونك قلنا غادي نمشي ندير اونغيستري سو ياك وغنحطو في البيرو وغنسميه مون ستيل ديسان ولا مون ديسان نسميه مون ديسان نحطو في البيرو داكوغ. دونك شنو غادي ندير انغيستري دونك دابا سي بون نقدر نسد هذا نو. دونك هنا ملي غنمشي للبيرو هو هذا. دونك اشاك فوا غنمشي للبيرو غنلقى دونك هذا ما غنخدمش بيه باش نعاود شي ديسان اخر غنلقى دوك لي كالك ديالي هما باقيين داكوغ. وغنلقى حتى لي ستيل دو كوت حتى هما غادي نلقاهم باقيين لي ستيل اللي كرييت ها هما. دونك هذه كتخليني ماشي اشاك فوا نبقى نمشي نعاود لو طرافاي من الاول. دونك اون فوا نصاوبهم اون فوا نخدم عليهم نتكونسونطرا عليهم نخدمهم مزيان داكوغ ونبقى نخدم بهم ديما داكوغ. دونك فوالا بور سيت اكسبليكاسيون. دونك جيسبيغ يكون tout est clair. دونك بالنسبه لا سيونس بروشين دونك غادي نشوفوا ان شاء الله لي زاكروساج اوز اوبجي. دونك الى ذلك الموعد تبارك الله عليكم.